يلا غنجلس من الصباح. تخيلوا. والله إلا هاد الساعة أنا ما كرهتش نرجع للقرية، ما فيهاش هاد التمارة. يلا تفكرت بلي نسيت الدواء ديالي ونرتاح. الحمد لله أنا دابا حدا الدار، قريبة للدار، بيني وبين 3 دقائق. قضينا الأغراض. عرفتي راه ما كاينش اللي كيبغي يقاد الوثائق الإدارية وهادشي، ويني راه بزز فيك ما عندك كيدير. و كنفكر بزاف ديال الحوايج بغيت نديرهم وبغيت نشاوركم الناس اللي عندهم تجربة حتى من بعد نقولها لكم. شتي الصوت صافي عيا. يلا ودنا المغرب. واش عرفتوا واش هاد اللحظة تاريخية؟ أنا وهاد توحشتو. كملت شهرين ما كليتش الخبز، مشاو ليا الحناك. لحظة تاريخية الحمد لله. أنا صافي قلت ما عادش ناكل باقي الخبز. السنان شي حاجة مهمة. باقي فيا اللون.